يا هلا ومية هلا، الحبيب حسوني نورتنا. حبيبي عزوز. يا عمري فدوى قلبك. شنو دم؟ شنو هاي؟ سمعتها سريع. شكرا درن، نورتنا حبيبي. والله هاي. شنو المفاجأة هاي؟ والله شو نسوي؟ قلنا من شوي نسوي لك surprise. surprise؟ هسه غيروها، مو مفاجأة، surprise اسمها. لا والله. 22. نورتنا حياتي. حبيبي، نوركم هذا. فدوى قلبك. حبيبي. لا صار مفاجأة. اي والله مفاجأة. واحنا كلش نرحب به. هلا والله، شرفتنا ابو حسين. بالقران كنا ابو حسين، شنو ابو علاوي. احنا عزوز، احنا كلش كلش نرحب به. اي والله. يعني اخ عزيز، امانة الله. حبيبي انت. يعني والله. زارتنا البركة. على الراس والله. مفاجأة، بس يعني زارتنا البركة. هاي هي. مفاجأة كلش جميلة. حبيبي انت، والله مشتاق لكم هوايه، ويعني كنا لازم واحد يزوركم ويسوي لكم مفاجاه. والله احنا الاشوق. يعني قلت اذا تدرون بيه باسطنبول، عزوز قال لي اجيك مشي. إيه. قلت مشي عبره. اذا انت عنده ميزة يركض على المي. عزوز، هذا شنو؟ ما تدري. فعل شيء. ما تدري بس فيك غير هنا بهذا الجيب الصغير، انا اركض اوصل لاسطنبول والله. يلا نجربك الاربعاء الخميس. شبخة مالته. لا، عندي شغل. واحدة بيضاء. الاربعاء عندي شغل. الاربعاء؟ اي، الاربعاء عندي اي شغل. يوم حدد انت. والله كل الايام عندي شغل. حبيبي ابو علاوي، نورتنا يا عمري. الحمد لله على السلامة عزوز. هلا بيك. هلا. الحمد لله على السلامة. عاش ايدك ابو العز. طبعا ابو علاوي، والله العظيم اعذرنا يعني. على تقصير حبيبي. والله ما ابو علاوي، يعني احنا ندري بيك تحب اللون الوردي، سوينا لك تمن وردي. قال لي بالنوتيلا، وين اكو نوتيلا وردي؟ وهذا الفراوله. لك اسكت اسكت حبيبي. طبعا حبيبي والله. احنا اسفين لا على والله، ليش تتاسف؟ يعني على التاخير، وقليل بحقك والله. انا قلت لك حقك ذبيحة بس الغنم صارت. إيه، قال لي الغداء فد ساعة. لا، ترى- هاي بالوحدة، هسه بالستة. يا عادي. ليش شكرتك؟ ليش خاف الاكل مو طيب وانت جوعان. حتى تعجي طيب. لا، لسه قال لي عم تطبقن غدا وعشاء. طبعا، شنو وجبة واحدة وريوق. ماكو عشاء يعني؟ لا، احنا معفين، شو تقول ابو العز؟ طبعا احنا معفين. تعال، راح ارجع لاسطنبول. عاش ايدك ابو العز. ابو علاوي، يعني لو تلحق ويا الوحوش لو ما تلحق. بعدني ملازم وهو معود خليه جودي. الرجال هذا هو قال لي. جودي. معود جودي. خطار الولد يقف. زين، مو انت مو قاعد تاكل. الف عافية، الف عافية. مرحبا حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا رجعت وياكم ورجعنا وياكم الفيديو. طبعا كلكم تدرون حسين تي في يمنا، واحنا صورنا حسين تي في، بس ايش بينا له؟ بينا له احنا مصورين ترحيب وما اعرف شنو تصوير vlog، بس هي الحقيقة غير. خليكم وياي وراح تشوفون شلون راح اتفق ويا ابو النجوم وغيث. صح، غيث غيث حاليا هم برا قاعد يشون. ابو علاوي حبيبي، تريد اخلي لك الغداء يطلع هيجي والعشاء؟ تعال، شلونك يعني؟ هلا. ايش اخبارك؟ لا عيني. بس كمامة، بس كمامة، بس كمامة. ليش؟ ما اقدر اوقف منك هيك. خفت الكاميرا بياكلوني. اقول لك حبي. يعني. حسين تيفي شو مرتاح، اتغدى وهسه قاعد يحضرون. شوي. ودنيا نريد نسوي بيه مقلب. يلا. جاهز؟ ياك عيني. هسه شو نسوي؟ ملك الخباثه. الحقير مو بيدك. إيه. بس نعطي خبر لابو النجوم ونتحضر ونشوف المفاجأة ايش راح نسوي بحسين تي في. يمه. يعني انت اهم شيء بتحضر. يلا. شو راح يصير شكل حسين؟ نزل هاي، شو راح يصير شكله؟ خليكم ويانا، نروح لابو النجوم. كهرباء. افضل تلعب. ابو علاوي، شو تذكرك هاي اجواء الشوي وكذا؟ والله اجواء الشوي تذكرني ايه. وين الطين؟ بورصة. شلون؟ بورصة. بس بورصة؟ ايه. معنى بورصة يعني؟ مو بورصة، اكثر شيء شوينا. بس بورصة. شو شويتوا؟ ايه. بعد الشيف ابو العز ملك هاي الحركات، ها؟ العز. لعبته. يقلب هيش. مو؟ يقلب. شوف والله شلون ابو العز، شوفنا حركتك؟ اوه. بوراك ابو العز. تدري انت بعد. بس رش ملح شوي. ملح رسمي. رش له ملح يابا، رش له ملح. لك الله. جاهز. مو واحد بحسين. نجم. عيني. تعال خلينا نسوي الزلاطه، الزلاطه شوف، خلينا نحضر الطماطم، البصل. ليش معون بخبز و هسه احنا لعبتنا هاي بعد لعبة ابو النجوم، ابو العز لعبته شوي، ابو النجوم لعبته الزلاطه. غيث لعبته اللي ياكل. طيب خلينا نحضر يا معود، خلينا نحضر الزلاطه، ايش بيك؟ تعال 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 باوع. هذا شو اخذ الواهس ومرتاح وعباله هيك يعني يطب هنا ما يصير بيه شيء. نعم حسين. حسيني. وقفني. واقف باوع، اتفقت ويا غيث. زين انت شرد منك، انت من نعطيك اشارة ظل بس لهيهم، هو عزوز لهيهم، عزوز هو يستلم، بس انت يعني هيك تصير قباله قباله حسين، okay؟ خلي نخطط له هسه. بعاني. تعال سوي زلاطه وجيبها، okay؟ يلا يلا، هسه جاي وراك. ها ابو العز، نصب البيبسي؟ صب البيبسي يا ولد. شو الصبح؟ الصبح. الصبح يستوون. ليش؟ بعد. ابو العز، ترك ليش تاخرت؟ لا والله. والله. بعد الجدريه متروسه. لحظه، خل احط ايدي. ايه يلا معود. الجمره. جيب معون، هذا ذني استوون تقريبا يا اخي. خلي يجيب معون، شنو خليهم هنا. خلينا اجيب معنا. معون الخبز احسن. غير جيب. المطبخ. ترى تلقاهم بالمطبخ. معون الخبز. خل شيل هذا، خليه هنا. لو حط لك وحده هنا. لا، خلي يستوي هذا. يا معد، حط لك وحده. يا اخي بس خلي يستوي. عفو عفو، دخل بنجم هو يشتغل بالكعبة بيه. حشمر جمرة على صلعيه. لا لا، عفو يا معود. والله ترى ما اسوي زلاطه. ها جبته؟ خلي. هذا خبزكم وهذا العيش. ايش استوى؟ خبز عراقي، شايف شلون يصير؟ شايف من تسحب الشيش، بس هذا ما بيشيش. شو نسوي الكباب احنا؟ شو تاخر ما هذا؟ بيشيش. منو؟ تاخر الاكل. يلا يا معودين، ترى بتنا من الجوع. عيشتك جوعان. خل راح احضر القلاصات والصواني. بغيت نقلك فوق راسي، روح روح وكل برا. اوه، لكن نسينا الطماطم بالسياره. صدق تحكي غيث؟ هاي معود، ايش بيك؟ ما تقول لي ايش بيك؟ تقول لي وين صرت؟ صار لي ساعة محضرني جايبني. غير ظليت شوية اسولف وياه وهاي ودنيا. راح. شنو؟ حضرتها؟ اقول لك بس ما قلت العزوز انا. غلس غلس. والله عليه. تبون تلبسهن؟ ها؟ البسهن وكمل، وش تسوي؟ تعلمني من الزرع غيث. وما عليك، انا اعرف اني اجي. تعرف من ايش راح اسوي؟ راح اوقف يمه، خل افتح موضوع. انا اعطيت باص النجم شلون راح يكنك وياهم، okay؟ فغلس انت بس غلس، من اعطيك اشاره، من اعطيك اشارة ابدي. بس شوي خلي مو نسولف انا ونجم، نظل نسولف نظل نسولف، خلينا نحاول شوي اخوفه بمواضيع، يلا تجي. اي. ها باع، من نقح مرتين، من نقح مرتين تعال. تعال هنا. شو والله شو والله، من نقح مرتين تعال. نعل يومك. لا غيث، هذا نظامهن هسه. انا تعال تعال انزل، تعال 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 انزل. اسكت اسكت، لا يسمع. تعال انزل بالي، انزل من يم الزرع، البس كان وروح. شو تسوي بعد؟ تروح وين يبين؟ من ورا الزرع وتعال له. يلا تعال. والله حبيبي ابو علاوه، طبعا احنا كلش اسفين. غيث، شو تسوي؟ تفتر من هناك، بس ما عليه، من هناك تروح من اللي ورا وتجي، okay؟ يلا. ابوي انا راح صار بالظلمه من الطيب قحتين، انت تعال. تمام، خلينا نروح شوية خوف هيك، نظل نحكي بمواضيع عن النجوم ابو النجوم، وتعال. نعل يومك. يلا روح، اصعد اصعد اصعد، روح اوقف اوقف. لك ما اشوف. اوقف، مو منا مو منا مو منا مو منا، اوقف منك. غيث، مثل ما قلت لك، سفتر من ورا هاي الزرعه وتعال. شو من بيرح راح انا يمهم، okay؟ يلا، مثل من اقول لك، مثل ما قلت لك، قحتين انت اطلع، سوي صوت خشن، okay؟ صوت خشن. يلا ريحنا. ها خالو. هلو خالو. شنو؟ شنو؟ دشوا. جبت الزلاطه؟ الزلاطه كملت جوا. كل ساعة غيث يقول كملت. لا لا، كملت. اي، رشيت رشيت. والله القلاصات حضرناها، كل شيء حضرناها. عافية بصوفه عافيه. والله عزوز شيفكم تعبان. لا، معدل. يقول اقول لك راح اسوي 10 ولا 3 ساعات. لا عادي عادي. اقول لك نجم، شنو موضوع الدجاجات؟ ما يبيضن. لك لا، مو ما يبيضن. العجبيه. عمي، هاي شغله الدجاج، شغله هاي صار لها كم يوم. هي شنو موضوع؟ اقول لك هي يعني يوميا واحدة مختفيه، بين يوم يوم واحدة مختفيه. اقول لك ابغى ظلمه والله حقها. ما شفت. هي مو بالليل حبي، هن موجودات يعني بالنهار، بالليل نجي ثاني يوم الصبح نلقى دمايه، دم هنا دم هنا، دجاجه ماكو. اقول لك هنا اكو غريريه، اكو واوي، خاف يجيك ذي، كل شيء يصير. والله اتوقع انا. غير احنا بالصحراء. الى عساك جايبين يمكم أنا أقول لك تعال أنا باص. من ذاك لا. الكلب لاحق ورا الدجاجه، عرفت الكلب. لا، ترى الكلب هذا ابيض ما ياكلها. ترى الكلب ما ياكل. ما ياكل تقول دجاج. لي واوي غريريه، هاي تطلع بالمقبره، هاي تاكل موته. يجوز يجوز والله، اي والله شنو. إيه، هاي غيري علي. اقول لك عزوز انت بس على المنظر. يلا شباب، من رخصتكم. تعال حسوني، خلي تعال معاه. حسوني حسوني، خلينا نتمشى لي غادي اشوفك المنظر. لا لا، صدق صدق. اشوفك السياج. والله لو تعطيني شده ما اروح. ها. والله. هسه مو هنا عندك كل شيء الموضوع، ماكل. مو هنا الموضوع، تعرف شنو هو؟ الدجاج. الدجاج يعني ينقص دجاج، ينقص دجاج، ينقص دجاج، ما ادري وين يروح. والله انا قلت ما اجي، ما يعني انا مستحيل ابات يعني اعيد الغلطة اللي غلطتها قبل، بس لا مو هذا اليوم الموضوع. شلون بتت ما ادري بهالضلمه هاي. عمي ماكو شيء، ماكو شيء، هو واوي لو جريدي هاي. قول يلا. غريريه تاكل. بس هاي سهلة ذا الواوي والاغريريه، وش صدق واوي سهله. اذا واوي سهلة، الغريريه شلون؟ مو غريريه يا معود، الدجاج احنا شو يسوي لنا قابل، بس الدجاج شلون وانت يعني؟ كل شيء ما يسوي لك، قابل الباب ونايم. بس انا احكي على الدجاج. اقول لك اقفل الباب واذا اجى شيء برا الباب والحديقه وانتم نايمين شلون؟ وانا اولي وانا انطي وجهي. حبي هي تعرف شنو؟ لك ومبقين الشباب. عزوز يمين تريد تروحون هلا. اي فد ساعة ونروح. سبع البرمبو مبقين عاد لو ابو عبود. اقول لك اي طقطقة برا ما لي دخل انا. عزوز اقول لك لو ما احنا واقفين اصلا ما يوقف. نجم. انا نجم. يلا. تعال خلينا نجيب صواني، خلينا نجيبها، نجيب الغراض. حط البيبسي بالفريز. بابا بيبسي كامل راح والله تعبان. بس. خلي صغير بس راح يطلع غير. ها شكو معود، شكو هذا بالعز ايش فيك؟ هو ترى الفكرة مو بيك والله العظيم، ما لا حبيبي. عيب الخطار تعور. غير كلولي. ايش عليك انت؟ تعور الخطار عيب. ابو علاوي. الحمد لله على الحمد لله على السلامة. السلامة معود. الحمد لله على شنو سلامتك الموضوع؟ يابا. شنو وضعك؟ يا معود انت ايش فيك؟ انا افتح ظلت على عزوز. انا واحد واقف هناك بالظلمه. يا يابا، يا ابو عزوز. يا كان اقول لك على وجهه شو صار اصفر. ترى شنو الخطار والله العظيم. ها ابو علاوي حبيبي. خطير. لا حبيبي. الحمد لله على السلامة رجلك. الحمد لله على السلامة. اقول لك جاب لنا امون. خما صار بيك شيء. عزوز لزقه هاي بلاستر. خاله اقول لك ابو علاوي عباك نخلي لك الغدا يروح هيجي لو خليك متونس ومرتاح. يا معود يا معود يا هيجي. نوم عزوز شق رجلي ما ادري. لا كان عفتك على ابو العز. وقع شو تدور؟ يدور قرب. بس عليك النشين عليك الله يا لي خوف اكثر القناع لو بالنجوم. لا بالنجوم. هو انا سامي في يمنا مأمن قلت شنو يا ريس؟ والله بطل غيث والله اشيدك، بس انا حسيتك خايف. هو انا قاعد اسوي المقلب وانا اللي خايف. طبعا احنا اسفين ابو علاوي حبيبي، بس لازم يعني. ماكو بيت الويجي. ابو العز ابو العز. صدق هاي صفر هنا انا ما الجدريه. الطبق شوفوا بالعادة. اوديها المغسلة. مزرعة مشاغبين والمزرعة السعيدة، محتوانا جديد ما عندنا شي نعيده، يعني تضحك تستمتع وإلى كل تريده، ماكو ملل ماكو ضجة ترى كلش بعيدة، ويا غيث ونجم مصطفى وعزوز وجودي، من تتفرجنا ما تخسر تفوز.